بونجور تو الموند، تنتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم غادي نكملوا السيري ديالنا ولا السلسله ديال الاسئله والاجوبه على كل شابيتر دو لا بواط ا ميرفي. وصلنا كما كتشوفوا لشابيتر 10. غادي نقرا عليكم الاسئله وغادي نقراو الاجوبه وغادي نحللوها كما مالفين كنديروا. اللي عنده شي مشكل في الشابيتر يمشي يشوف لي فيديو، راه درت كل شابيتر بوحدو كل شابيتر في فيديو. اللي عنده شي مشاكل سيروا شوفوا لي فيديو تفرجوا فيهم، ان شاء الله غادي تفهموا. وغادي نبداو مع السؤال الاول، غادي نقراو ونشوفوا كيفاش غادي نجاوبوا عليه. السؤال تيقول دون كيل كارتيer se trouvait la maison de سيدي العرافي. شنو هي الحومه اللي كانت فيها ولا كانت تواجد فيها الدار ديال سيدي العرافي؟ واش لو كارتيer صفاح، واش لو كارتيer رصيف، لو كارتيer ساكا، لو كارتيer كالكليين؟ دونك الكارتيer اللي كان ساكن فيه سيدي العرافي وكانت الدار ديالو فيه هو لو كارتيer صفاح. وكما قلنا سيدي العرافي هو داك لو فويون اللي مشات ليه لاله زبيده ولا لاله عيشه من سافر عبد السلام الزوج ديال لاله زبيده، مشات زارت الصديقه ديالها ونصحاتها انها تمشي تشوف هاد لو فويون هذا. Deuxième question كتقول quelle figure de style pouvez-vous identifier dans l'énoncé suivant؟ يعني عطاونا واحد الجمله وقال لك شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي كاينه في هاد لينونسي ولا كاينه في هاد الجمله. غادي نقرا لكم الجمله. L'émotion m'étranglait, mes yeux se remplirent de larmes, je nageais dans la pure félicité. يعني الشوق تيقجني، عيني عمرو بالدموع، كنعوم في واحد الفرحه اللي هي كبيره. دونك هنايا كما كنشوفوا توالي ولا تتابع مجموعه من الجمل، خاصنا نعرفوا اين فيغور دو ستيل. باش نذكركم ديجا درت لكم واحد لا فيديو على لي فيغور دو ستيل، انا غنخلي لكم اللين هنايا ولا غنخلي لكم في الديسكريبسيون. سيروا شوفوه باش تفهموا لي فيغور دو ستيل. درت لكم العشره المهمين والعشره اللي كيتحطوا ديما في الريجيونال، دونك سيروا تشوفوا داك الفيديو. غادي نقرا لكم دابا الاختيارات. واش هاد الجمله فيها اون ميتونيمي، اون ميتافور، اون غراداسيون ou bien une anaphore؟ شنو هو الاختيار الصحيح في نظركم؟ بيان سور الجواب الصحيح هو une gradation، حيت لا ميتونومي ماشي ما كايناش هنا. لا ميتونومي كنعنيو بها، نعطيكم مثال باش تفهموا. من تنقول لك انا شربت واحد الكاس ديال الماء او بيان شربت واحد الكاس، ما غنحددش لك، دونك ماشي معنيتها بلي شربت الكاس ديال الزاج، مي سا فو دير كو شربت داكشي اللي في الكاس. Une métaphore هي c'est une comparaison sans outil de comparaison، هي تشبيه بدون أداة تشبيه. ما كنديرش كوم، ما كنديرش semblable، ما كنديرش pareil à، ولكني كنشبه حاجة بحاجة بلا ما ندير أداة تشبيه. Une gradation، la gradation هي تدريج ولا تدرج، غادي وكنطلع من الحاجة الصغيرة للحاجة الكبيرة ولا العكس. دونك غادي في واحد المستوى، في واحد لوغدر، يعني في واحد المستوى كنطلع سواء في الشعور سواء في الاحاسيس. هنايا عندنا في الشعور بدا لينا بالحاجه الصغيره وهو غادي وتيطلع. دونك هاد العباره ولا هاد الجمله فيها لا غراداسيون. السؤال الثالث quel conseil prodiga سيدي العرافي à l'enfant؟ يعني شنو هو الكونساي ولا النصيحه اللي نصح بها سيدي العرافي للدري؟ شنو قال ليه؟ de regarder en dedans de soi، واش قال ليه شوف الداخل ديالك، ou bien de ne plus être solitaire، ولا قال ليه ما تبقاش وحداني، d'écouter les conseils des adultes، ولا قال ليه تبقى تسمع النصائح ديال الناس اللي كبارين عليك، ou bien قال ليه de ne pas se préoccuper des autres، ولا قال ليه ما تبقاش ديها في الاخرين وديها في راسك. شنو هو الجواب الصحيح؟ هو ا. قال ليه regarder au dedans de soi، ou bien قال ليه regarde au dedans de toi، خاصك تشوف الداخل ديالك. دونك هذا هو النصيحه اللي نصح بها سيدي العرافي لونفون ولا الدري الصغير. quelle prédiction annonça le voyant à لاله عيشه؟ شنو هي لا بريديكسيون ولا واحد التوقع اللي كان قال لو فويون قالوا لاله عيشه؟ واش قال لها لو ني سورا دو نوفو ريكونستروي، يعني قال لها العش غادي يعاود يتبنى، ولا قال لها إلوغا دو نوفو بيجو، ولا قال لها غيكون شي ذهب جديد عندك، ولا قال لها إلوغا بيانتو ان نوفو، ولا قال لها شي دري جاي في الطريق، إل غيزيدغا دون اون نوفيل ميزون، ولا قال لها غادي تسكني في دار جديده. دونك شنو هما التوقعات ولا شنو هما الحوايج اللي كان قال ليها؟ لو ني سورا دو نوفو ريكونستروي، زعما العش ديالك راه غيعاود يتبنى. هنايا عنا بها هو كما تنعرفوا هذا فويون ولا فقيه ولا كيزاول ديك المهنه باردون ديال الشعوذه، كيشوف زعما راه كنشوف المستقبل وكنظن باللي العش ديالك غيعاود يتبنى، صافي دي غتعاودي تزوجوا، غيعاود يتجمع الشمل ديالك مع الزوج ديالك. La quatrième question
دابا شنو قال لو فويون سيدي العرافي؟ شنو قال لاله زبيده؟ حنا عرفنا شنو قال لاله عيشه. لاله زبيده شنو قال ليها؟ واش دو فيزيتي لي سانكتوير دي سان دو لا فيل، واش قالها تمشي تزور دوك الصالحين ودوك كيما كنقولوا حنايا السادات، ou bien de faire le sacrifice de deux coqs noirs، ولا قال لها خاصك تضحي ديري الضحيه بواحد جوج فراج كحل، ولا قال لها دورغانيزي اون صدقه، ولا قال لها ديري شي صدقه، ou bien d'offrir de l'argent aux pauvres، ولا قال لها خاصك تعطي الفلوس للناس الضعفاء. دونك هذه هضره ديال كيما قلت لكم ديال سيدي العرافي، واحد لو فويون افوغل كيهضر بالشعوذه وكيهضر بهاد المصطلحات. هو نصح لاله زبيده وقال لها سيري تبقاي تزوري دوك لي سانكتوير دي سان، دوك الصالحين ودوك البلايص ديال السادات كما كنقولوا، سيري زوريهم بشكل كما تيقولوا مستمر ومنظم، كل مره تمشي لبلاصه. La cinquième question: pourquoi Sidi Mohamed s'était-il caché dans les plis du haïk de sa mère؟ علاش سيدي محمد تخبى في دوك الطيات ولا في دوك الجلال ديال الحايك ديال مو؟ Il avait peur du فقيه qui passait dans la rue. واش حيت شاف الفقيه دايز في الشارع ولا دايز في الزنقه وشافو وتخبى، ولا il avait peur d'un mendiant aveugle، ولا كان خايف من واحد الطلاب اللي عمى ما كيشوفش، ou bien il avait peur des chiens errants dans la rue، ولا خايف من دوك الكلاب ولا الكلاب الضاله اللي كتكون في الشوارع، ولا il avait peur du courtier qui s'était disputé avec son père، ولا خاف من داك لو كورتيي، شافو خاف منه داك لو كورتيي اللي كان دابز مع الاب ديالو. شنو هو الجواب الصحيح؟ ملي كانوا غاديين في الطريق هو والام ديالو شاف الفقيه وخاف منه وتخبى في الجلال ديال الام ديالو. هذا هو الجواب الصحيح. Quel mensonge لاله زبيده était-elle prête à dire au maître de l'école coranique؟ يعني شنو هي الكذبه اللي كانت لاله زبيده مستعده انها تقول للفقيه اللي كان تلاقاهم في الطريق؟ واش il avait emmené son fils voir son père؟ واش بغات تقول ليه راه ديتو يشوف باه؟ واش بغات تقول ليه راه دات ولدها يشوفوا شي واحد مريض؟ او بيان بغات تقول ليه راه داتو يشوف شي طبيب و قالت ليه شديتو معايا باش يتقدى ليا ولا باش نمشي نتقدى انا وياه. دونك الجواب الصحيح هو سي. قالت ليه elle avait amené son fils voir un médecin، يعني بغات تقول ليه راه ديتو يشوف شي طبيب حيت مريض. Pourquoi لاله زبيده ne raconta-t-elle pas aux voisines sa visite à سيدي العرافي؟ علاش لاله زبيده ما عاوداتش ديك المشيه ديالها سيدي العرافي للجارات ديالها وخلاتها عندها سكري وخلاتها السر؟ واش باش ما تقلقش منها الشوافه و تعلن على الاسرار ديالها، يعني تبوح بالاسرار ديالها، ou bien باش pour faire plaisir à son fils qu'il avait supplié de ne rien dire aux voisines، ولا قال ليها ولدها عافاك ما تقوليش للجارات هادشي، بيان سور الدري ما غيقولش لمو هادشي، pour éviter les moqueries des voisines، ولا باش ما يضحكوش عليها الجارات، ou bien سيدي العرافي lui avait conseillé une totale discrétion، ou bien سيدي العرافي قال لها هادشي ما تقوليه حتى حد وهادشي يبقى هنا. بيان سور الجواب الصحيح باش ما تقلقش منها الشوافه كنزه وباش الاسرار ديالها ما يضيعوش وما يخرجوش. هادشي علاش خلات داك لا فيزيت ولا ديك الزياره ديالها لسيدي العرافي اللي هب وحده وما عاودتها لحتى حد. Quelle résolution concernant Sidi Mohamed prit لاله زبيده le lendemain de la visite de Sidi العرافي؟ شنو هي القرار ولا النتيجه ولا الخلاصه اللي خرجت بها لاله زبيده ابروبو ولا كونسيرنون سيدي محمد من بعد زياره ديال سيدي العرافي؟ يعني شنو قرارات؟ واش دونفويي لونفون ا ليكول بور اوبليي لي مالور؟ واش قررات تصيفطو للمدرسه باش ينسى الهموم ديالو، ولا تخليه حتى يجي باه راه قال لهم غيغيب الشهر، دونك واش غتخليه تشدو داك الشهر؟ غادي تصيفطو يخدم في لاتوليي ديال مولاي العربي، ولا غادي يديه للطبيب؟ بيان سور الجواب الصحيح هو بي، غتشد الدري في لا ميزون حتى يجي الاب ديالو. السؤال الاخير: qu'est-ce que le messager de معلم عبد السلام avait apporté de sa part à لاله زبيده؟ شنو جاب المعلم عبد السلام ولا شنو صيفط المعلم عبد السلام مع داك المرسول؟ حيت هو كان صيفط واحد المرسول وصيفط معاه شي حاجه. شنو كان صيفط؟ واش الذره وصيفط الزرع وصيفط البيض والفلوس، وبيان البيض والزبده والزيت والفلوس، الطحين اللحم
الزبده والفلوس، او بيان اللحم، الخضره، الزيت والفلوس. شنو هي الحاجه ولا 4 ديال الحوايج اللي كانت صيفط المعلم عبد السلام؟ وهذا الشيء راه كنا درناه في واحد لو كوريكسيون باردون، تطرح هذا السؤال، تطرح في واحد الامتحان ريجيونال جو كخوا ديال 2018، ما عرفتش اين جهه بالضبط. وكانت هذا السؤال شنو هما 4 ديال الحوايج اللي صيفط المعلم عبد السلام مع داك المرسول. وصيفط قلنا البيض، صيفط اون دوزين، واحد 12 بيضه، صيفط الزبده، صيفط الزيت، وصيفط معاه حتى الفلوس، اللي هادشي كامل فرحوا به، فرحات به الام، فرح به الدري، فرحوا به بزاف. كانت بارطاجات لي زوف وقتسمت البيض مع الجارات ديالها، وكانت قالت الابن ديالها بلي الاب ما نساناش بالرغم انه بعيد فهو خدام غير باش يصيفط لينا وباش يجمع الفلوس. فوالا هذا هو الخلاصه ديال هاد لا فيديو. غادي نحبسوا لا فيديو حتى لحد هنا، هادشي كافي باش تفهموا لو شابيتر 10. غادي نتلاقاو ان شاء الله في فيديو ماجيه مع لو شابيتر 11. ما تنساوش ديروا لي ابوني وتخليو جيم واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يوصلوكم كاع لي فيديو ديالي اون فوا كنحطهم. ميرسي بور فوتر اتونسيون.